من بعد ما كنت مريضه والحالة ديالي عالم بها غير الله، من بعد ما مشى ليا الذوق ومشى ليا الشم وكان عندي واحد الالم حادة في الجسم ديالي. الا كانوا عندك هاد الاعراض فديري هاد المشروب وتفكريني. الا كان عندك الم في الحلق، الم في الراس، الم في الجسم كامل، الدوخه والكحه، ضيق في التنفس، ما عليك غير بهاد الوصفة. وصفه غزاله وكتقوي حتى المناعة، غير جربوها. وما تنساوش هاد الفيديو خصو يوصل لاكبر عدد من اللايكات، وباش يوصل لاكبر عدد من الناس لينا الاجر كاملين ان شاء الله، والله يشافي الجميع. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا طريقه الاستعمال وطريقه التحضير. كيف ما قلت لكم فهاد الوصفة زوينة بزاف جميع الالام اللي كيكونوا عندنا في هاد الفترة هادي اللي قلت لكم، اي اعراض كيكونوا عندكم فبهاد الوصفة غادي تخلصوا من جميع المشاكل اللي كيكونوا، وكتقوي المناعة ما نقولش لكم عليها. بقاو معايا وتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. الله على بركة الله غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا اول حاجة اللي غادي نحتاجوها اللي هي كاس من الحليب. كيف ما كنعرفوا ان الحليب زوين زوين بزاف، surtout الا ضفنا له واحد المكون اللي هو رائع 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 وكيعطينا نتيجة زوينة في هذه الوصفة، وغادي تنجح معكم من اول استعمال، غادي يكون شفاء تام ان شاء الله من اول يوم. كيف ما قلت لكم هنايا عندي واحد الكاس من الحليب. بالنسبة للحليب فهو كامل الدسم. بزاف كيقولوا لي شنو هو حليب كامل الدسم. حليب كامل الدسم اللي كيكون حليب طبيعي، يعني حليب طبيعي، وغادي نحتاجو منه كيف ما قلت لكم كاس. كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هنايا واحد الكاسرونه اللي غادي نوضع فيها هذا الحليب هذا على هذا الشكل. فبالنسبه لهاد الكاسرونه هذه فغادي نديرها فوق نار تكون مهيله، ضروري من هاد المرحلة هذه غادي نديرها فوق نار تكون مهيله، وعاد نكمل معكم الوصفة. الحليب ديالي انا درته فوق النار تكون مهيله. هنايا غادي ناخذ الثوم الاحمر، من الاحسن يكون هاد الثوم الاحمر هذا. غادي ناخذ تقريبا 3 فصوص من الثوم، هانتوما 3 فصوص من الثوم غادي نقيهم. على هذا الشكل. كيف ما كتلاحظوا انا نقيت الثومه ديالي. غادي ناخذ حكاكه اللي تكون رقيقه، ماشي هاد الحكاكه الغليظة هادي اولا مبشرة. غادي ناخذ هاد الفصوص ديال الثومه وغادي نحكوهم على هاد الشكل. هي الكمية اللي كنحصل عليها هانتوما كيف ما كتشوفوا ديال 3 الفصوص من الثوم. غادي نخليهم على جنب وغادي ندوز ناخذ واحد المكون اللي هو رائع اللي هو حب الرشاد، فهو غني عن التعريف، ما نحتاج انني نقول لكم مزايا ديال حب الرشاد للكحه والجميع المشاكل اللي كتكون عندنا في الصدر ديالنا اولا في الجسم ديالنا. فحب الرشاد رائع وفيه بزاف ديال الفائدة للجسم ديالنا، surtout في هذا الجو هذا المتقلب. فهنا كيف ما كتشوفوا عندي حب الرشاد اللي غادي ناخذ منه ملعقة صغيرة تكون ممتلئة في داك الكاس هذاك. المهم دابا بالنسبة للحليب ديالنا ها هو سخلينا مزيان. غادي ندوز وغادي نوضع فيه هاد الثوم هادي، يعني 3 فصوص ديال الثوم غادي نوضعهم في هاد الحليب هذا. كيف كتلاحظوا فهو ساخن، وغادي نوضع هنايا ملعقة ممتلئة من حب الرشاد، ملعقة ممتلئة من حب الرشاد. غادي نحرك مزيان وغادي ندوز نديرو فوق نار لمدة ديال دقيقة ما كاملاش، غير دقيقة فوق نار وتبقى مهيله، يعني ما نجهدوش على البوطه. نتوما كيف ما كتلاحظوا. غادي نحرك غير واحد شوية كما قلت لكم، دقيقة ما كاملاش، وغادي نطفي عليه البوطه اولا النار. كما كتلاحظوا دابا غادي نضيفو في هذا الكاس هذا على هذا الشكل هذا، غادي نضيف الكمية كاملة. فهاد حب الرشاد والثومه فما كنحسوش نهائيا بالبنه ديالهم او النكهة ديالهم، حيت كنشربوه وديالو كتكون زوينة صراحة، ما فيها حتى شي حاجة ما غاديش تعجبنا، بالعكس فهو شفاء ودواء رائع رائع ما نقولش لكم عليه. فخاصكم تجربوه باش هكا تحصلوا على النتيجة المرضية، النتيجة اللي كيقلب عليها اي واحد. هنا كيف ما كتلاحظوا معايا بالنسبة لهاد المكونات تقدروا تضيفوا عليهم المليحه هكا باش يجيكم هاد الحليب بنين، تقدروا ديروا مليحة غير قبيصه د الملحة. وبالنسبة للناس اللي ما غاديش يقدروا يشربوه هو بهاد المكونات تقدروا تصفيوه. المهم هذه هي الوصفة. هنايا راه حيت هاد المكونات طلقوا لينا المفعول ديالهم في الحليب، تقدروا تصفيوه، من الاحسن بلا ما تصفيوه يعني شربوه وبهاد المكونات فهو رائع. دابا غادي نضيف واحد المكون اللي ما نقولش لكم النتيجة ديالو، حتى هو كيسخن لينا الجسم ديالنا وكيعطينا واحد النتيجة خيالية، اللي هو الزنجبيل او لا سكينجبير، عرق اللي مدقوق على اليد. هنايا بالنسبة للناس اللي عندهم هكا زنجبيل طري فيمكن له يضيفوه، اللي عنده زنجبيل طري يمكن لهم يضيفوه، فكيعطي حتى هو نتيجة رائعة. غير الكمية ديال زنجبيل طري غادي تضيفوا واحد الكمية اللي فحال غادي ديروا مثلا درس ديال الثومه، ديك الكمية اللي غادي تخرج لكم هي اللي غادي ديروها ديال الزنجبيل يكون طري اولا سكنجبير. صافي دابا كنخلطو مزيان كيف قلت لكم، تقدروا تضيفوا مليحة. فهذه هي الوصفة كيف ما كتلاحظوا، فالنتيجه ديالها رائعة والنتيجة خيالية، غادي تحصلوا على واحد النتيجة زوينة من اول يوم غادي تجربوا في هذه الوصفة، غادي تصدمكم النتيجة ديالها. فغادي تشربوها وانتم في الفراش ديالكم يعني مغطيين حتى غادي تساليو كاع الاشغال ديالكم. وكتشرب هاد الوصفة هذه كتشرب في الليل باش كتعطي نتيجة، يعني في الليل ما كنكونوش كنديروا شي حاجة كنجمعوا ولا شي حاجة، حتى كنبغيو نعسو كنحضروا الوصفة وكنمشيو للمكان ديالنا او السرير ديالنا، كنتغطاو مزيان وكنشربوا هاد الوصفة هذه اللي حضرت معاكم وحنايا مغطيين. الا حسيتوا من بعد ما كتشربوا الوصفة الا حسيتوا بواحد التعرق فالنتيجه ديال هاد الوصفة هذه فكتعطيكم 100%، وتما غتعرفوا ان الوصفة ديالنا اللي حضرنا اليوم ناجحة 100%. كيف ما قلت لكم الا حسيتوا بالتعرق فالوصفه ديالنا كتنجح بلا ما تحاولوا انكم هكا تحيدوا الغطو، واخا تحسوا بسخونيه بقاو مغطيين باش هكا ما يضربكمش البرد، والنتيجة ديال الوصفة تعطيكم ويكون المفعول ديالها 100%. هذه هي الوصفة كما كتلاحظوا. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتشتركوا في القناة. بالنسبة للناس اللي اول مرة غادي يشوفوا القناة ديالي فكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. دابا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير.